لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. نزلت هذه الآية بعد استشهاد ابن عم رسول الله الذي مثل به المشركون وهو جعفر بن أبي طالب. وأما عن الآية الكريمة التي اختتم بها شيخنا دكتور عبد الفتاح: إن الصفا والمروة من شعائر الله، هذه الآية نزلت في يوم فتح مكة، لأن الفاتحين المحرمين الطائفين في مكة بعد ما انتهوا من طوافهم بالبيت وصلوا ركعتين سنة الطواف وشربوا من زمزم وانتقلوا إلى الصفا، فوجدوا على جبل الصفا وهو جبل أبي قبيس وجدوا عليه صنما يدعى عساف، ووجدوا على جبل المروة صنما يدعى نائلة، فقالوا: يا رسول الله، لن نسعى بين الصفا والمروة، لأن السعي الآن أصبح بين صنمين لا بين جبلين كما سعت السيدة هاجر. فما كاد النبي صلى الله عليه وسلم أن يجيبهم إلا ونزل عليه جبريل بالآية الكريمة: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. فللصفا والمروة قدسية لأنهما السعي بينهما شعيرة، وكما قال ربنا سبحانه: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أيها السادة، مرة أخرى نعود إلى آيات الله البينات، خاشعين منصتين لآيات رب العالمين، استماع بالآذان وتدبر بالأذهان، وكيف لا. وقارئنا الآن من أعلام إذاعات مصر والعالم الإسلامي، فهو قارئ مسجد عمرو بن العاص بالقاهرة، ومن أعلام التلاوة بالإذاعة المصرية، ونقيب قراء محافظة الفيوم، وحبيب أهل القرآن وعشاق القرآن بكل محافظات الجمهورية. صوت قوي وأداء فتي وأداء نقي، شيخنا صاحب القلب الصفي فضيلة القارئ الشيخ طه محمد النعماني، علم إذاعات مصر والعالم الإسلامي، الذي نسعد به في تلاوة قرآن الجمعة والفجر، وبذلك يكن لنا به كل الفخر. يتفضل مشكورا. أسأل الله تعالى له التوفيق، وأن ينفعنا بتلاوته، وأن يبلغ ثواب القراءة ونور تلاوتها إلى روح سيد رسول الله، وإلى روح متوفانا في مسواه، وإلى روح جميع موتى المسلمين. آمين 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 يا رب العالمين. فضيلة القارئ الشيخ طه محمد النعماني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا
غفرانك ربنا غفرانك ربنا وإليك المصير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك
وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا فانصرنا على القوم الكافرين الله لا إله إلا هو الحي
نزل عليك الكتاب بالحق نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان الله لا إله إلا هو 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 الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام
إن الله لا يخفى عليه شيء إن الله لا يخفى عليه شيء إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو لا إن الله لا يخفى عليه شيء إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء
السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. صوت كروان، دقة وإتقان، أسمع الآذان وأمتع الأذهان في ليلة من ليالي شهر شعبان. وتلا من خواتيم سورة البقرة وفواتح سورة آل عمران شيخنا طه محمد النعمان، علم إذاعات مصر والعالم الإسلامي وفخر إذاعة القرآن، قارئ مسجد سيدي عمرو بن العاص بالقاهرة، وما أجمله إذا قرأ الجمعة بالحسين أو الطاهرة. نقيب قراء محافظة الفيوم، أشكر لفضيلته ولحضراتكم جميعا باسم عائلات جاد بمدينة بلبيس في ليلة تكريم الراحل الكريم الحاج محمد إبراهيم جاد، شاكرا لحضراتكم جميعا باسم الحاج إبراهيم والحاج أحمد محمد إبراهيم جاد. فراشتنا الذهبية، إنارتنا اللؤلؤية، الحاج سامي محروس الصغير بالزقازيق، إدارة الحاج سعيد سامي والمهندس محمد سامي بالزقازيق، الهندسة الإذاعية حاج محمد الشربجي، مقدم الضيافة الفندقية الكابتن عطية الدولي بأبو حماد شرقية، عمدة مصور الحفلات القرآنية ناصر صلاح. السادة الكرام، أشكر للسيد النائب حاج سمير صبحي أبو شامع نائب دائرة شبين القناطر وشيخ النواب بمحافظة الشرقية حاج لطفي شحاتة، ونائب دائرة البيس السيد اللواء سعيد بيك العبودي، السيد العمد الحاج أحمد
السيسي والحاج ابراهيم حجازي والحاج فيصل الغطوري، كل من شرف بالعزاء من كل محافظات الجمهورية واهل الواجب، مشاركة للتجار الاخيار ورجال السوق الابرار، تجار الثروة الحيوانية، مطلوبا منهم خيرة الاعمال بكل الجمهورية. كل من شرف من كبار السوق بمحافظات الشرقية والقليوبية والدقالية والاسماعيلية والسويس، وكذلك ابناء الجيزة والمنوفية، شكر الله لكم جميعا. ايها السادة، الى هذا الحد يتوقف ارسالنا على ان نلتقي بحضراتكم عقب صلاة العشاء، فالى ان القاكم اترككم في رعاية الله وامنه، ولكم تحياتي من اسرة المذيعين مصطفى عبد الوهاب، مقدم الحفلات الكبرى.